ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. زي ما انتم شفتوا كده في اول الفيديو، انا هنا كنت بشوح البصله ونزلت عليها بالطماطم، والناحيه التانية كنت بقلي بطاطس ونزلت بالتوابل، وهنا نزلت بالبيض، وهعمل جبنه بقوطه وهرجع تاني. هنا خلصت الجبنه اهو، وهرجع تاني اعمل البيض، وهنا كنت بقلي بتنجان. وهنا هنروح نتغدى بقى بالهنا والشفا. متنسوش تحطولي لايك وتقولوا لي النهارده كلتوا ايه في الكومنتات. يلا باي.